بسم الله الرحمن الرحيم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم سكوربيون كالعادة، فيديو جديد في فيديو تحليلي لدربي العاصمة وما أدراك ما دربي العاصمة. دربي العاصمة وعلى غرار الدربيات في العشر سنوات الأخيرة تفرجنا فيهم نصنفوا بدرجة ممتاز وممتاز جدا. دربي هذا كفاية أني نقول لك الدربي هذا تسجلت فيه 4 أهداف، وتسجل فيه 3 أهداف في الشوط الأول وهدف في الشوط الثاني في الدقائق الأخيرة، 10 دقائق الأخيرة تاع الشوط الثاني. يعني نحب نقول لك هنا اللي الدربي هذا الحقيقة نتاع ربي لا يزي فيه أهداف، وهذا اش تحب الجماهير، وهذا النظارة العباد اللي تتفرج اش تحب تشوف. ولا يزي فيه ندية نتاع لعب، ولا يزي السيناريو نتاعو كان مجنون. يعني 10 دقائق لعب النادي الافريقي يفتتح النتيجة امام جماهير الترجي، استاد معبي امام جماهير الترجي. بعد يرجع الترجي يعدل النتيجة، ويوفى الشوط الأول متقدم 2-1، يخلي 2-1، يخلي اللعب محلول وتكهن بالنتيجة محلول. شوط أول يتسجلوا فيه 3 أهداف، وشوط ثاني في دقيقة 80 الدقائق الأخيرة من المباراة سجل فيه الهدف التعديل من النادي الأفريقي. يعني تسابق وتلاحق في السكور. دربي الحقيقة بتاع ربي نجم نقول عليه مجنون، وسيناريو مجنون، وعجبني برشا الدربي هذا. الدربي هذا شفنا وبنسبة 90% لي بالاريتي هما اللي حكموا في الطرح هذايا. كانت منهم 2 كور للنادي الافريقي وكره للترجي التونسي. من ناحيه النادي الافريقي ما نستغربش لي بالاريتي كيفاش ماركاو زوز بونتو هذوما. كي تسمع في الندوه الصحفيه بيتوني يقول لك انا في الحصه التدريبيه الاخيره كنت نترانى على بالاريتي 20 دقيقه خصصتها كامله للي بالاريتي هذوما. يعني هنا يعرف اللي فما ضعف في دفاع الترجي، خدم على الكرة هذيا وكان له ما أراد. في الدقيقة 80 عدل النتيجة وفات طرح 2-2. تكتيكيا كل مدرب قال كلمته في المقابلة هذه. كي نشوفوا زوز فرق بداوا بال4-3-3 نفس الخطة، تفهم اللي هنا الصدامات الكل تكون باش تكون في وسط الميدان. الزوز يلعبوا ب3 وسط ميدان، واللي باش يكون عنده احسن وسط ميدان وباش يعرف يتحكم في الكرة في وسط الميدان هو اللي باش يفوز بالمقابله. الحقيقه نتاع ربي اليوم شفنا الترجي مندفع للهجوم اكثر من النادي الافريقي. النادي الافريقي قدم حجم نتاع لعب طيله 10 دقائق ويسجل الهدف، تحس النادي الافريقي تراجع شويه. والحقيقه زاد فما حاجه اخرى خلات الترجي تمشي للهجوم، رب ضارة نافعة. إصابة رودريغيز في الدقيقة 10 ودخول يانساس اللي الحقيقة اللاعب هذا يقلب كل الموازين في المقابلة، قلبها رأسا عن عقب، يعدل النتيجة ويهز، وعمل قداش من تسديد على مرمى اليفرني. نفس البلايلي، تخلم على البلايلي ولا تفما خدمة، تجي بعدها كرة بالاريتي يحطها توغاي ويوفى الشوط الاول للترجي. وكان فوليوم دو جو من الترجي التونسي الشوط الاول كان ممتاز وممتاز جدا. ولو كان دخلت كرة صاص اللي على ذكر اللاعب هذا، الطريقه كيفاش حط الكنترول، حط الكرة موجهه على صدره وحطها على ساقه وشاطها. ولهنا ما نجمش الحقيقه نتاع ربي ما نشكرش جارديان النادي الافريقي اليفرني اللي كنت حاربت عليه قبل وحكيت عليه وقلت راهو جارديان ممتاز. وكان جماهير النادي الافريقي اللي نحبوا جارديان اخر وماهوش في حجم النادي الافريقي وماهوش نفس الجماهير هذه اليوم قاعده تشكر في اليفرني اللي حكينا عليه قبل وقلنا ما نذبحوش الطفل، اعطيوه فرصته كما جارديان الكل. هاك شفت اليوم خرج مقابله تاع مش كان كره صاص هذيك، نحا كره صعيبه برشا نحاها هذيك الصاص تاع جارديانات كبار. وزيد نحى رودريغيز زوز كور في بالي راس وكعبه البلايلي، تدخلاته الكل كانت حاسمه. الحقيقه نتاع ربي منع النادي الافريقي على الاقل من 2 أهداف اليوم في الدربي، بخلاف اللي تسجلوا. الاهداف اللي تسجلت اليفرني ما يتحمل في مسؤوليته حتى شيء، يعني ما عنده حتى مسؤوليه في الاهداف اللي تسجلت له. ولذا شكر للحارس هذا، ان شاء الله يقدم من حسن الى احسن. هذا اللي نحبوا نشوفوه في الكره التونسيه. والجارديان هذا راهو كان يخدم على روحه، ينجم يمشي للمنتخب الوطني التونسي، ما يعمل عليه حتى حد مزيان. قلنا الدربي كانت مباراه تكتيكيه بحته وحرب اعصاب ما بين الزوز لي دو زونترونور بيتوني وريغي كانف. بيتوني باغت ريغي كانف بالضغط العالي لحامل الكره اللي خلق برشا مشاكل الى حد الدقيقه 10 بالطبيعه، اللي خلق برشا مشاكل في دفاع الترجي وخروج وطريقه خروج الترجي بالكره. عمل برشا مشاكل كما قلت لكم، دخول صاص قلب كل الموازين. ولكن الحاجه اللي عجبتني في العقليه نتاع مدرب الترجي ريغي كاف، واجه ضغط بيتوني بضغط.
يعني ما تراجعش التالي وقبل اللعب، لا، بدخول ساس ريجي كانف يطلع البلوك نتاعو ويقول لهم اطلعوا للاتاك، وشفناها قداش المره. يعني الضغط العالي اللي عمله بيتوني رجع عليه بضغط عالي. هذه العقليه نتاع المدرب اللي نحبوها، ولكن تكتيكيا ريجي كانف وجه الضغط بضغط، حط النادي الافريقي في بلاصتو. وشفتوا الشوط الاول من الدقيقه العاشره للدقيقه 45 اللي نزف الاربيتو 49، والترجي كان مسيطر بريسك 70 80% على الشوط الاول. ما الومه على بيتوني وما الومه على ريجي كانف. هذا نبدا بريجي كانف مدرب الترجي التونسي. اللوم على ريجي كانف هو لوم، ولكن في حد ذاته انا ما نعرفش شنو اللي صاير في الجروب. علاش؟ خاطر نقول لك الكاستينج اللي عملوا ريجي كانف في التشكيله اللي هبط بها كانت غير متوقع ومفاجاه للعباد الكل. الحقيقه نتاع ربي دخول العايب العباد الكل حطت العزوني مع تقام. معناها العزوني ما فهمناش شنو. علاش نحكي على العزوني؟ خاطر كي سالوا في الندوه الصحفيه قال لهم لا، العزوني على البنك وحاضر وينجم يكون، معناها داخل في الحسابات ماهوش اول ليست. معناها اسكو العزوني باش يقدم ماتش اخيب من الدقائق اللي لعبها من الماتش اللي قدمه العايب؟ ما نعرفش علاش تم الاختيار على العايب. ما نجمش ندخل في نوايا المدرب، خاطر ما نعيش مع الجروب وما مع الجروب. ما تعرفش ينجم راهو جوار يجيك ليله الماتش يقول لك كوتش ما تعملش عليا غدوه راني شوي با لا. راهي عاديه الحكايه هذه. راهو فما تغيير نتاع البليلي اللي لامت عليه العباد قالوا علاش تخرج البليلي؟ خاطر الترجي نوعا ما وقفت كي خرج البليلي ودخل بوقره اللي ما قدم حتى اضافه. واش نرجعوا على بوقره هنا البليلي. تكلمت مع شكون ومعناها العباد حكيت مع شكون قال راهو البليلي هو اللي طلب التغيير مش المدرب اللي غير البليلي. ولذا هنا ما نجمش نحمل تغيير البليلي لريجي كانف. قلنا اللوم على المدرب في تدخيل العايب. اللوم على المدرب انا شخصيا وتحمل مسؤوليتي بالكلام اللي نقوله على اولو. يعني اولو كان مضروب، قلنا مش باش يلعب، قلنا درا شنو معناها. احنا كنا نتصوروا وجود كوناتي في التشكيل. اللاعب الواحد 100 هو كوناتي. كل الجماهير وكل المحللين وكل الجماهير الترجيه تقول لك كوناتي ما يتنحاش من تشكيله الترجي. وخير دليل على هذا انه شفناه شعمل في مقابله بيراميدز، والحلول اللي قدمها للبليلي والمستوى نتاعو والميسيون نتاعو اللي كانت سور تيران وتمت بنجاح. ولذا شخصيا كوناتي راه ما يتنحاش من تشكيله الترجي، وهو قبل كل الاجانب اللي موجوده في الترجي اللي في وسط ميدان الترجي الرياضي التونسي. حسام تقا يهز راسه ويلعب كره في الاعماق، يقدم الاضافه للترجي. خير دليل على كلامي هدف التعديل من ياساس. خذ الكره حطها بداخل القدم، يعني بالانتريور دو بي، حطها في وسط الدفاع، كسر الجو، باس كسرت لي ليني الكل تاع الفريق، تخرج ساس. هذا اللي نحبه، هذا ما ينقص تقا عنده كل شيء، ناقصه الحاجه هذه. اذا كان تقا يمتاز في الحاجه هذه ان شاء الله باش يكونوا شأن كبير في المنتخب الوطني التونسي وفي البطوله التونسيه وفي الترجي التونسي وفي افريقيا. تقا ركزوا فاش قاعد نحكي وقيدوا الكلام هذا. اذا كان تقا يلعب العقليه نتاعو تتبدل وتولي كيما الباس اللي عطاها لصاص، ولي يلعب هكاك يكسر لي ليني بالباس. تقا ان شاء الله باش يكونوا شأن كبير. روجي اولو، فما برشا عباد قالت روجي اولو، ردته بيكنباور، ردته كلود ماكيليلي في الوسط. اولو. شوف العبد لله. واحد من الناس اول من شكر اولو لما جا للترجي، قلت لك كولون فيرتيبرال بتاع الترجي واولو. انا كنت نحكي في ظل وجود كاردوزو، في ظل العقليه الدفاعيه اللي يلعب بها كاردوزو. احنا كي نقولوا اولو عنده مميزات باهيه وعنده مميزات ضعيف فيها، ممتاز فيها، قوي فيها، ومميزات ضعيف فيها. اولو قوي في الحاله الدفاعيه وفي المنظومه الدفاعيه، على ذاك شكرناها مع كاردوزو وظهر لنا باهي. لكن لما نتنقلوا للحاله الهجوميه ولا باش نعكسوا الهجمه ولا باش نعملوا الهجمه المركزه ولا لا ترانزيسيون دو لا بال، ضعيف وثقيل برشا. المعلومه ماهوش خفيف في مخه، معناها يسكاني المعلومه ديريكت، لا، يونتيسيبي في الفكان. نخرج نلعب في الافريق في السخانه، طرح عندي الضغط نهز اولو، طرح في تونس والضغط عليا وطرح دفاعي باش نلعب ونهبط اولو. ما فماش مخي من اولو، يعمل يسوي كلاس، يغطي على اصحابه، يونتيسيبي. ولكن عند الخروج بالكره او تسريع الهجمه اولو لا ينفع الترجي بحتى شيء. ولذا اذا كان باش نلعبوا الهجوم يكون خيارنا غير اولو. هذا من منظوري بطبيعه، واتحمل مسؤوليتي في كلامي، نجم نكون غلط فيها.
العايب الحقيقة متاع ربي لغز، سؤال محير، لاعب خارج نطاق اللعبة، اللاعب ماهوش هنا، لاعب تحس يعني ما نعرفش تقول عمره 70 سنة في التيران. العايب يجيك يقول لك شكون معناها يا سكوربيون راك ماكش في استاد، ماكش حاضر في استاد، راهو دوب ما مس الكورة العباد تزفر عليه وتسب فيه، سمعنا تصفير وسمعنا السبات، اوكي انا معك، ولكن انت ما تنجم تجاوب الجماهير هذيك. انا غدوه راقد عندي قداش في البنك ونسيتني العباد والعباد مش راضي عليا، الجمهور مش راضي عليا، كي نهبط ناخذ فرصتي. كان العايب عدى طرحه البارح راهي تقلبت الموازين، راهو الجمهور اللي سبك وصفق عليك وسبك راهو يصفق عليك في اخر الطرح. انت مردودك انت ينجح فكر المدرب وينجحك مع الجماهير، انت بيدك. اذا كان انا نهبطك نعطيك فرصتك طرح كامل وتهبط اساسي في ديربي العاصمه وتلعب بالطريقه ذيك، زوز باسات تعرفش تعطيهم، معناها ما فهمتش انا. الحقيقه نتاع ربي ما يتحمل مسؤوليته كان اللاعب بوشنيبه. يعني كي تشوف الهدف الثاني نتاع الترجي هذا التونسي تدخلوا تتفرجوا، سان ديفو دو ماركاج خويا، ما ماكش حاسه صاحبك. السيد طلع ابو عبيد هذاك طلع وحده في وسط دفاع الترجي، طق حط كوره ما عنده حتى بدرجه اولى بوشنيبه ماهوش حاسه صاحبه، وبدرجه ثانيه زاد نحمل مميش المسؤوليه الكامله في الهدف الثاني. ما كانتش كره صعيبه برشا، ما كانتش كره قويه، ما كانتش بالعكس مميش انت كي مسيتها بيدك زد دخلت، كان واقف في بلاصتك ما تلوحتش مشيت لها تشدها بيديك. بون المتفرج فارس يقولوا، ولكن نعطي فيك في نظره معناها ماهوش هكا البونتو الصعيب. البونتو الاول نقولوا بريمي بونتو غشمك، هنا ظهر بالكاشف اللي امان الله مميش ضعيف وضعيف جدا في الكرات الهوائيه، وكنا حكيناها قبل وقلنا راهو مميش عنده مميزات نتاع جارديان كبير برشا، ولكن يلزمو يخدم على الكرات الهوائيه. يظهر لي مميش هنا اليوم حان الوقت باش البشير بن سعيد يلعب. تذكروا في الماضي ماهوش بعيد برشا، الدبشي كي غلط ذبحوا الجمهور، دبشي غلط مرتين الجمهور ذبحه وركز معاه ودارت عليه الفيستيا ودارت عليه الجوالات وردوه جارديان ما يصلحش، متر 95 ردوه جارديان ما يصلحش، وما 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 ونساو البيلانتين نحاها في الدربي واللي باراد ينحي فيهم على الخط وكل شيء. بغاف مشي على روحه الدبشي. اليوم جا مميش، الجماهير الكل حبت مميش، حبينا مميش ولايد محلاه وكل شيء وعمل ديكلين شيت باهي للترجي وفسخ اهداف للترجي وكان مساهم في الترجي وصولها لنهائي كاس رابطه الابطال ضد الاهلي، وكان مساهم في مشينا الكوب دي موند. اوكي ما قال حتى شيء، ولكن اليوم يلزمك تخدم تزيد تباهم مش تقعد في البالي هذيك. اليوم مميش التالي ليس القدام، اليوم مميش ماهوش قاعد يقدم في الاضافه في مرمى الترجي كما عودنا به. ولذا نقول لكم ونطلب منكم تسيبوا رجال تكون، خلي العدل الكروي يصير. اليوم بشير يلزم يهبط يكون، البشير لازم يكون اساسي في تشكيله الترجي، اعطيه فرصته خليه يغلط ودور التورن اوفر، خليه يغلط هو يهبط الدبشي هكاك نورمالمون هذا العدل الكروي. اما جارديان يغلط وعنده زوز بناكه وديما يقعدوا الجارديان، راك قاعد تضر في الجارديان ماكش قاعد تنفع في الجارديان. حاجة مهمة جدا نحب نلاحظها للاعب اسمه رودريغو رودريغيز على إدارة الترجي. من توا تبدا تلوج على مهاجم معوض والا اساسي ويكون المعوض نتاعو رودريغو رودريغيز، معناها نحكي على طراز عالي نيفو قوي نتاع اتاكون، لانه رودريغو رودريغيز بدات الجماهير تمل منه، جوار فنيان كنا شكرناه وقلنا راهو رودريغيز يحب الكره في ساقيه ويحب الكره نظيف رش. اليوم جاك شكون يمدلك في الكره، يمدلك في الشهد كما يقولوا، في الكافيار كما قال فتحي المول، مدولك في كره معناها راس مدلك الكره الاولانيه ذيك العاليه اللي طلعت وما خذيتهاش نورمالمون بونت، وهذيك مدلك الثانيه مدلك الثالثه بعد 10 دقائق لعب تضرب تخرج لي بدل كل حسابات. لونترونور ما يلقاش يعمل يهبط صاص وبعد يرقع بالعبد اللي، لانه ما عندوش في البنك الترجي ما عندهاش معوض لرودريغو رودريغيز، واللاعب هذايا الي با تخو سيور، معناها السيد هذايا راهو يتضرب في كل ما تعرفش عليه وقتاش تضرب، ما كل النوعيه كل الفنيانه ماهوش كل الكوستوم هيك اللي نرامو اللي تضرب الغدوه دبابه، لا لاتاكون هذايا الحقيقه نتاع ربي يخوف. معناها انت ماشي كاس عالم وداخل باش تلعب في كوب دافريك، الحقيقه نتاع ربي في الميركاتو الشتوي يلزم الترجي تفسخ اللاعبين وتجيب لاعبين، هذه نصيحه وكل واحد يعرف ما يصلح به، لانه رودريغو رودريغيز تحسه متهاون، تحسه ما عينوش في اللعب، تحسه متقلق، ما تحسش فما روح نتاع اتاكون. هذا اللي شفته، وان شاء الله يطلع كلامي غلط.